بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو ده ان شاء الله هقول لكم عن بعض التحذيرات، الحاجات اللي ما ينفعش تعملها وبعض النصايح اللي لازم تعملها عشان ما يبقاش عندك خسائر في العصافير والعصافير ما تموتش عندك في الصيف. تابعونا. بالنسبة للصيف وتربية العصافير بشكل عام، طبعا احنا دلوقتي على اعتاب الصيف. لازم يكون في بعض المعلومات عندك، يعني في الفيديو ده هقول لكم بعض الحاجات المهمة جدا، اتمنى تركزوا فيها واتمنى تتبعوها بالظبط، لان فعلا الصيف في عصافير كتير جدا جدا بتموت بسبب الحر، بتموت بسبب الحشرات، بتموت بسبب حاجات كتير. فتابعونا في الفيديو ده ان شاء الله، هقول لكم الحاجات وحلولها ان شاء الله عشان يبقى يعني الصيف يعدي على خير عندك. اول حاجة بالنسبة للفاش، الفاش ده حشرة بتبدأ بتنتشر على ريش العصفور زي ما انتم شايفين كده. طبعا ده رسم، مجرد رسم ليها بس مش صورة حقيقية. بيخلي العصفور بيموت، بيتكاثر بسرعة رهيبة جدا. علاجه بسيط جدا، بتشتري اكتومترين 5 اللي قدام حضراتكم في الصورة ده بتشتريه من الصيدلية. ممكن ما تلاقيهوش في كل الصيدليات بس دور عليه شوية هتلاقيه موجود. هتملى الغطا اللي فوق ده، هتفتحه هتملى الغطا دوت من الاكتومترين وتحطه على بخاخة مية وترجها كويس. هترش لو ظهر عندك الفاش، لو ما ظهرش هترش العصفور، لو ظهر عندك الفاش، لو ما ظهرش هترش، لو القفص خشب هترش الخشب، لو العش موجود هترش العش. وانا بنصح عامه ان انت تشيل العش في الصيف. النقطه التانية بالنسبه لتغيير الميه، تغيير الميه مش حاجه من الكماليات، ده حاجه من الاساسيات. لان اول حاجه الميه من الحر بتبقى الميه يعني بتبقى حرام تخلي العصفور يشرب ميه بتبقى سخنه. تاني حاجه البكتيريا بتنشأ بسرعه رهيبه جدا جدا في الصيف وبتتكاثر، ده بيؤدي لامراض معويه عند العصفور عندك، هتخلي العصفور عندك في حاله مرضيه على طول. فاحنا بننصح ان انت كل يوم تنظف المسقه بتاعتك. بعد كده النقطه الثالثه هنتكلم معاكم عن درجات الحراره. لازم بتراقب درجة الحرارة جوه مكان التربية بتاعك، ده بيكون عن طريق ترمومتر. الترمومترات مش غالية، الترمومتر ممكن بيبدأ تقريبا من حدود 20 جنيه. ممكن تجيب ترمومتر تعلقه جنب قفص العصافير بتاعك. دايما راقب درجة حرارة المكان، لو لقيت الجو حر عندك يعني الحرارة زادت هتضطر ساعتها ان انت ترشهم بالمية، وده اللي هنشرحه في النقطة الجاية. فالترمومتر ده حاجة انا مش شايف ان هي من الكماليات، انا شايف ان هي برضه من الاساسيات. بعد كده طب درجة الحرارة عندك، الجو عندك حر، هتحط طبق مية في أرضية القفص. لو العصافير عندك بتستقبل الموضوع ده وفاهمين وبيقدروا ينزلوا في المية وتمام خلاص زي الفل. طب في عصافير ما عندهاش حتة الفهم ان هو المفروض ينزل في طبق المية ده. أهم حاجة لو حطيت طبق ما يبقاش غويط عشان العصفور ما يتقلبش بيه بوشه ويغرق، ولازم يبقى واسع. ممكن تستخدم بخاخة لو أسهل لك، استخدم بخاخة. طبعا المية تبقى فترة، ما تبقاش سخنة ولا تبقى باردة، واقعد غرق العصفور لحد ما جسمه يبقى كله متغرق مية، وابعد حاول ما تجيبش المية في عينيه. بعد كده النقطة يعني قبل الأخيرة بالنسبة لنا، بالنسبة للخلطة الحبوب بتاعتك امنع منها الدنيبة خالص، لأن الدنيبة أصلا هي بتخسس. يعني الدنيبة هي أقل سعرات حرارية فيهم أو أقل دهون فيهم، فهي بتخسس من الدقيقة في الشتاء عشان العصفور ما يزيدش. في الصيف امنعها خالص. بعد كده بالنسبة للنقطة الأخيرة اللي هتكلم مع حضراتكم عليها، النمل. خلوا بالكم جدا من النمل دلوقتي بينتشر بصورة رهيبة زي ما انتم شايفين. النمل موت أربع فروض استراليا هم. لازم تاخدوا بالكم من النمل. طب هتعمل ايه؟ روح لأي محل بتاع مبيدات، في مبيدات بتتحط على الحيطة، حاجات بتتحط لو انت معلق عصافيرك رشها على الحيطة تحت القفص، ما ترشهاش في محيط القفص، لأن العصافير أحيانا بتقعد تاكل من يعني العصفور احيانا بيقعد ياكل من الحيطه نفسها او بيقعد يعضعض فيها كده، فبلاش. حطه تحت القفص وحط حواليه. اهم حاجه ان النمل ما يوصلش لعصافيرك. لو عندك اي استفسار بخصوص الصيف والتربيه في الصيف واي حاجه انا تحت امركم. لو مش مشتركين في القناه اتمنى تشتركوا وتشرفونا. هستنى تعليقاتكم واستفساراتكم واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله من محب عصافير الكوكتيل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.